خوتي، كما العادة الجزائر تفضح أمام هيئة الأمم المتحدة هذا الأسبوع ببعث ممثلها رشيد بلدهان، اللي بدا يخرط على الأمم المتحدة بقوله أنه الجزائر أدخلت تعديلات على القانون 87 مكرر 96 في أفريل اللي فات، وأنها يعني تعمل مجهودات باش تضمن حقوق الإنسان في الجزائر وحريات النشطاء السياسيين والحقوقيين. فعن بالهم راهم يخرطوا على الأوروبيين كما راهم يخرطوا على الشعب الجزائري ويستحمروا فيهم. في الحقيقة انفضحوا، والأمم المتحدة أقرت أنها عندها بيانات تثبت العكس، بعثوها يعني محامين في.